وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب منبر النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي حازم قال: أتى رجال إلى سهل بن سعد رضي الله عنه يسألونه عن المنبر، فقال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلانة امرأة قد سماها سهل أن مري غلامك النجار يعمل لي أعوادا أجلس عليهن إذا كلمت الناس، فأمرته يعملها من طرفاء الغابة، ثم جاء بها فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بها، فأمر فوضعت فجلس عليه. أخرجه البخاري ومسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان نبي الله صلى الله عليه وسلم يخطب إلى خشبة، فلما صنع المنبر فجلس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حنت حنين العشار، حتى وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده عليها فسكنت. أخرجه البخاري والدارمي. باب قبة النبي صلى الله عليه وسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقبة من شعر فضربت له بنمرة. أخرجه مسلم وأبو داود. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتكف في قبة تركية على سدتها حصير. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتكف في قبة تركية على سدتها حصير. أخرجه مسلم وابن ماجه. باب منادي النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي المليح أسامة بن عمير الهذلي رضي الله تعالى عنه أن يوم حنين كان يوم مطر، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم مناديه أن الصلاة في الرحال. حديث صحيح أخرجه أبو داود. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم يومئذ في أصحابه غنما، فأصاب سعد بن أبي وقاص تيسا فذبحه. فلما وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة أمر ربيعة بن أمية بن خلف القرشي فقام تحت ثدي ناقته، وكان رجلا صيتا، فقال: اصرخ أيها الناس، أتدرون أي شهر هذا؟ قال: فصرخ. فقال الناس: الشهر الحرام. فقال: اصرخ أتدرون أي بلد هذا؟ قالوا: البلد الحرام. فقال: اصرخ أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا: الحج الأكبر. فقال: اصرخ إن رسول الله قد حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة شهركم هذا، وكحرمة بلدكم هذا، وكحرمة يومكم هذا. فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حجه، وقال حين وقف بعرفة: هذا الموقف، وكل عرفة موقف. وقال حين وقف على قزح: هذا الموقف، ومزدلفة كلها موقف. حديث صحيح أخرجه الطبراني. عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له في حجة الوداع: استنصت الناس، فقال: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. أخرجه البخاري ومسلم. باب خادم النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قالت أمي: يا رسول الله، خادمك أنس فادعوا الله له. قال: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. عن سفينة رضي الله عنه قال: كنت مملوكا لأم سلمة رضي الله عنها، فقالت: أعتقك وأشترط عليك أن تخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عشت،
فقلت: وإن لم تشترطي علي ما فارقت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عشت، فأعتقتني واشترطت علي. حديث حسن أخرجه أبو داود. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم فمرض، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده، فقعد عند رأسه فقال له: أسلم. فنظر إلى أبيه وهو عنده فقال له: أطع أبا القاسم، فأسلم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول: الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. أخرجه البخاري. باب حارس النبي صلى الله عليه وسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: سهر رسول الله صلى الله عليه وسلم مقدمه المدينة ليلة فقال: ليت رجلا صالحا يحرسني الليلة. قالت: فبينما نحن كذلك إذ سمعنا خشخشة السلاح، فقال: من هذا؟ قال: سعد بن أبي وقاص. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جاء بك؟ فقال سعد: وقع في نفسي خوف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت أحرسه. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نام. أخرجه البخاري. باب حاد النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أنجشة يحدو بالنساء، وكان البراء بن مالك يحدو بالرجال، وكان أنجشة حسن الصوت، وكان إذا حدا أسرعت الإبل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أنجشة رويدك. أخرجه البخاري في الأدب المفرد، وأبو داود الطيالسي، وأصله في الصحيحين. باب حرص النبي صلى الله عليه وسلم على إيمان قومه. وقال جل جلاله: وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال عز وجل: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها، وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي أو تفلتون من يدي. أخرجه مسلم.